جبار العامري ابن ذاك الراحل كامل العامري، شاعر الأغنية المتزنة، الأغنية اللي شنو، خلي أسولف لكم أبو منو. أبو هذا الشاب الشاعر المبدع أبو كامل العامري اللي كاتب جاوبني تدري الوقت بوقاته غفلاوي. ما شاء الله. أبوه كاتب قوم انثر الهيل، والباقيات عليك انت سولفهن. جبار العامري الله يحفظك. الاغاني كثيرة، مثل جاوبني تدري الوقت وقوم انثر الهيل، يعني مثل ما تفضلت. يعني حتى هذه الاغاني، حتى هذه الاغاني وقوره. نعم. يعني شنو حتى ايقاعهن ولحنهن وترتيبهن وهذا، ها؟ انت من الكلمات الحلوة. فك روحك فد شوية، دبرنا جاوبني تدري الوقت قوم انثر الهيل، اريد اسمعها بعد شوي. راحن وانقضن ايامنا الحلوة ايضا. الله، هاي هم لحسين نعم. ايضا لحسين نعم. نعم. حلم اخضر للفنان فؤاد سالم. نعم. وفيش بروج الحنيه سعدون جابر. سعدون جابر وفيش. وفيش اول اغنية. اي. بعد بعيون اثر فرحه قحطان العطار. إيه؟ القائمة تطول. حبيبي رحم الله كامل العامري، ويقولون الخلف ما مات. ان شاء الله. الله يعزك. شو نسمع منك؟ نسمع شيء عن شهر رمضان، شهر أحسنت الخير. احسنت احسنت. شهر الخير. اي. اجانا يواسي الايتام. نعم. شهر الخير جانا يواسي الايتام، يزود الصبر بينا. نعم. وحب الاسلام. نعم. شهر كله محنة. ايه. تصوم تشوف جنة. الله. واذا ما تصوم إيه؟ نار تصير الايام. الله. شهر الخير اجانا يواسي الايتام. الله. سوي الخير. إيه؟ اعمل وارضي ناسك. نعم. تظل مرتاح دوم وصافي راسك. الله. سوي الخير. اعمل. إيه؟ وارضي ناسك. نعم. تظل مرتاح دوم وصافي راسك. الله. الفقير انطيه لا تحير. إيه؟ مضاعف اجرك يصير. الله. كوم احلام باني. إيه؟ وطلعنا اوهام. إيه؟ شهر الخير جانا يواسي الايتام. شهر طاعة. إيه؟ ومحبه. إيه؟ وكله غفران. نعم. شيل كتاب ربك. إيه؟ واقرا قران. الله. شهر طاعة ومحبه وكله غفران. شيل كتاب ربك. شيل كتاب ربك واقرا قران. واقرا قران واذكر ربك هواي. الله. احمده بشربة الماي. الله الله. اذكر ربك هواي. احمده بشربة الماي. اجت ليلة القدر. إيه؟ وبالك تنام. الله. شهر الخير جانا يواسي الايتام. الله الله. صح بدنك. بعد نريد بعد، خلينا بهاي الاجواء الحلوة. ان شاء الله. ايضا اجواء دينية. اي. لوحة عن الامام علي عليه السلام والرضوان. بالبداية دارمي يقول بطيب. اي. وكرم. اي. واخلاق. اي. ثبتت الاسلام. نعم. بطيب وكرم واخلاق ثبتت الاسلام. نعم. بجفك تقطع روس وتوكل ايتام. شوف طبعا خلي الداخل، يعني هاي مو تقطع الروس وتعطي الروس للايتام. لا تقطع روس، يعني تقاتل من اجل الاعداء، ونفس اليد اللي قطعت بها راس العدو تطعم اليتيم. شكرا للتوضيح استاذ حسام. علي بجفه يخيط جرح الايتام. نعم. علي بسيفه يقاتل خاطر الدين. لو ادري ما كان شرحت والله، ولا هيك اكو بيت. الله يحفظك. زين. علي بجفه يخيط جرح الايتام. نعم. علي بسيفه يقاتل خاطر الدين. نعم. علي زحمة الفقير ينام جوعان. جفوفه تصير خبزه على المساكين. نعم. علي زحمة الفقير ينام جوعان، جفوفه تصير خبزه على المساكين. علي باب العلم والفخر والطيب. نعم. يا بقبته بكينا وطاحت العين. نعم. علي من قد ما حنين. ويعشق الناس، يزرع طيب وتخضر بساتين. الله. علي من قد ما حنين. إيه؟ ويعشق الناس، يزرع طيب وتخضر بساتين. علي للفقرة صوت. نعم. ونبض الاسلام. إيه؟ شو نسولف يا قوافت وصفه ابو حسين. الله. سلامتكم. الله الله. احسنت. بعد هو.